اليوم راح اشتغل ديليفري اكل بولاية تكساس الامريكية. خلوكم وياي، راح اشوفكم ايش قد يطلعون فلوس وش قد الوقت وش قد المسافة همينة. بس اول شي نسوي نروح نغسل الغالية لانه وسخة. كنا طالعين سفرة انا واصدقائي بالسيارة، فركبوها هواية، والغالية من يركبوها هواية تتوسخ وتصير رخيصة. يابا شنو ماكو نعيمين؟ شباب، اليوم راح نشتغل على application اسمه DoorDash. DoorDash هذا شلون تطبيق بلي وطلباتي بالعراق. هنا اكو DoorDash، Uber Eats و Grubhub، بس هو اللي اضبطهن يقولون يعني DoorDash، فاليوم راح نجربه. يابا اجانا اول order تقريبا 8 دولارات على 5 mile، مو كلش زين بس زين كاستفتاحية يعني. فخلي نروح ناخذه ونوديه لصاحب الطلب. يابا وصلنا، هذا المطعم اسمه Roaster Row، نفوت ناخذ الطلب واجيكم. اخذنا الطلب وخلي نروح نوصله. الساعة طب كيف يتقلب، الساعة طب كيف يتقلب. يابا وصلنا لصاحب الطلب، نذب الهياء ونروح نكمل المشوار. اجانا طلب من ماكدونالدز 5 دولارات على 3 مايلات، خلينا نروح نجيبه. وهذا الطلب اخذناه ونروح نوصله. كيفك عفراقي إذا بعدك مثلي بتشتاقي، خلينا بهالعمر الباقي مع بعض نكون. يابا وصلنا لصاحب الطلب، نذب الهيا ونشوف الطلب الجاي. اجاني order كلش حلو، 15 دولار ال6 مايلات. صح هو اوردرين، يعني اروح على مطعمين وبعدين اذبهن ببيتين مختلفة، بس ال total مالته يعني 15 دولار على 6 مايلات، كلش حلو. خلينا نروح ناخذه. وصلنا مطعم Popeyes اللي هو البيك اب الاول. order احنا Popeyes اخذناه او رايحين على ال order الثاني. حبايب ال order الثاني من Louisiana Famous Fried Chicken، هذا كلش طيب انا مجربه. اخذنا البيك اب الثاني ونروح نوصلها للزباين، خلي ياكلون يابا، خلي ياكلون. شوفوا شباب، هاي اوردرين والسياره قبطت. وحشتيني وحشتيني وجيت اسأل اسأل. طيب هذا اول طلب وصلناه، وهذا ال order الثاني خلصناه، وخلي نروح لل order الجاي. خلصنا الاوردرين، 15 دولار بسياقة لمدة 15 دقيقة تقريبا الى 16 دقيقة. هسه دا انتظر order او اوردرين بعد وننهي التجربة، واحسب لكم بالاخير ايش قد طلعنا وايش قد الوقت وايش قد السياقة. اجاني order مو كلش بس اخذته من مطعم تايلندي، ال order 8 دولارات على 10 مايلات، قلت خلي اخذه ليش يروح حرامات. وصلنا لهذا المطعم، هذا اتصور تايلندي مثل ما قلت. اخذنا ال order ونروح نوصله للزبون. بخاف عليك وبخاف تنساني، والشوق ليك على طول صوت. وهذا ال order الاخير وصلناه. خلصت الطلب الاخير. جربنا اليوم نوصل 4 طلبات، سويت بالضبط تقريبا 36 دولار بأقل من ساعة سياقة، وبصراحة أشوف التجربة ناجحة وحلوة. طبعا أكيد مو كل يوم. نفس اليوم الثاني. اكيد مرات يكون اعلى، مرات يكون اقل. اذا عجبتكم التجربة اللي سويناها اليوم، قولوا لي حتى نسوي جزء ثاني او نسوي تجارب ويا غير برامج مال توصيل. هواي اكو شغلات هنا واحد يجربها. لا تنسونا من المتابعة وال like للفيديو حبايب، وشوفوا القصص اللي اسويها، كلش حلوة وراح تعجبكم. تحياتي لكم.